السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم في هذا الفيديو وجدت لكم 6 ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 كليو 5 مازوت موديل 2021، ضاربة 80,000 كيلومتر، طوموبيل première main، طوموبيل عامرة اللهم بارك. كاينه في مدينة تطوان، الثمن ديالها 18 مليون ونص، واللي بغى على مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 جولف 4 مازوت موديل 2002، ديوانة 2003، طوموبيل نقية عامرة، فيها jantes ألومنيوم، زجاج électrique، فيها la clim. الثمن ديالها 6,160,000 ريال، كاينه في مدينة كازا، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 فيات اونو مازوت موديل 2002، 7 ديال الخيل، طوموبيل نقية، بنوات ديالها جداد، فيها زجاج électrique، المهم طوموبيل ديال الدراوش. الثمن ديالها 2 مليون ونص، كاينه في مدينة قنيطرة، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 نيسان نوت مازوت موديل 2015، عامرة، فيها la clim، فيها زجاج électrique، طوموبيل اللهم بارك. الثمن ديالها 9,060,000 ريال، كاينه في مدينة سطات. اللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 5 فيات باليو موديل 2002 مازوت، 6 ديال الخيل، طوموبيل نقية، فيها الموتور جديد و jamais accidenté، فيها batterie جديد. الثمن ديالها 3,020,000 ريال، كاينه في مدينة الرباط. اللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 6 هيونداي سانتافي مازوت موديل 2014، ضاربة 150,000 كيلومتر، الضريبة ديالها 1500 درهم، طوموبيل première main، طوموبيل عامرة. الثمن ديالها 16,160,000 ريال، كاينة في مدينة كازا. اللي بغى عليها مزيد من المعلومات النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف.